أحبائي طلبة وطالبات الصف الثالث الإعدادي لغات، أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من مادة الماث تحت رعاية وإشراف وزارة التربية والتعليم. وفي حلقة النهاردة معانا آخر lesson في Unit 3 Statistics Lesson 2 اللي هو Dispersion. تعالوا بينا نبدأ حلقتنا. وفي Lesson 2 هنتكلم زي ما قلنا عن Dispersion. تعالوا نشوف الأول. لما كنا في الصف الأول الإعدادي أخدنا Units of Measuring Central Tendency. Central Tendency كنا بنعمله Measuring بثلاث حاجات. أول واحدة كانت Mean، والتانية كانت Median، والتالتة كانت Mode. طيب تعالوا نفتكرهم مع بعض. أولا the mean. The mean of set of values is equal to the sum of values divided by the number of these values. For example, find the mean of the following numbers 3, 5, 7 and 9. عندنا 4 values عايزين نجيب المين بتاعهم. زي ما عرفنا في الرول ان المين equals sum of values over their number، يبقى هنعمل الفاليوز دي plus 3 plus 5 plus 7 plus 9 over 4. طيب اللي هي هتطلع 24 over 4 which is equal to 6. تاني measure من measuring central tendency هو كان الميديان. طيب ايه هو الميديان؟ A median of a set of values is the value which lies at the middle. الفاليو اللي بتكون في النص of the set of values after ordering them، بعد ما نكون رتبناهم، سواء الترتيب كان ascending order أو descending order. طيب for example find the median of the following numbers 6 5 7 3 and 9. هنلاحظ هنا ان عندنا 5 values يعني odd number. هنرتبهم الاول اي ترتيب ascending او descending. الارينج بتاعهم هيكون 3 5 6 7 and 9. كنا اخدنا برضو الاوردر في اولى اعدادي. الاوردر بتاع الميديان لو كانوا odd number او odd values، number of values is odd، فكنا بنقول ان هو كان n plus 1 over 2، يعني 5 plus 1 over 2 هيطلع 3. يبقى ده معناه ان الترتيب بتاع الميديان the order of the median is the third وبيكون 1 value. طيب يبقى الميديان هنا هو الثالث اللي هو number 6. او ممكن نقول لو احنا استبعدنا اول value اللي هي اصغر واحده واخر value اللي هي اكبر واحده وعملنا الخطوه دي تاني، استبعدنا ال5 وال7، هيبقى لنا 6 هي الميدل او هو ده الميديان. طيب نفس الكلام find the median of the following numbers 8 2 9 11 3 and 7. هنلاحظ هنا ان معانا 6 values، يعني النمبر اوف values كان even. في حاله الايفن بنجيب 2 values تمام of the median، ثم بعد كده بنجيب الافريج بتاعهم او المين بتاعهم. طيب الاوردر بتاعهم لو كنا فاكرين كان بيبقى n over 2 and n over 2 plus 1. n over 2 يعني 6 over 2 اللي هي 3 و3 plus 1 اللي هي 4، يبقى الثيرد والفورث. بس الكلام دوت after ordering them، يعني بعد ما نرتبهم. هنرتب الاول. هنلاحظ الترتيب بتاعنا اهو 2 3 7 8 9 11، وزي ما جبنا الاوردر بتاع الميديان هو الثالث والرابع او third and fourth، يعني 2 values 7 and 8. طب كده انا معايا 2 values، اعمل ايه؟ اجيب الافريج بتاعهم او اجيب المين بتاعهم، يعني اجيب السم divided 2 7 plus 8 divided 2 7 plus 8 عشان عندي 2 values of the median. هنجيب الافريج بتاعهم 7 plus 8 over 2 يعني 15 over 2 which is 7.5 او 7 and a half. طيب تالت measure عندنا وهو كان the mode. The mode of a set of values is the most repeated value in the set، يعني اكتر رقم بيتكرر. لو عندي الاكزامبل دوت find the mode of the following 3 2 3 6 3 1 2 6 3 9. اكتر value بتتكرر معايا هنا هنلاحظها هي ال 3 repeated 4 times، يبقى the mode is 3. طيب دلوقتي هنخش في موضوعنا اللي هو الديسبرجن. الديسبرجن دوت بنقيسه عن طريق حاجتين، وهنفهم برضو يعني ايه dispersion
بس الميجرنج dispersion بيكون عن طريق حاجتين. في حاجة منهم درسناها في الصف السادس الابتدائي وهي كانت the range، وتاني حاجة اللي هندرسها السنة دي وهي Standard Deviation. يبقى عندي حاجتين for measuring dispersion، الأولى اسمها range والتانية اسمها Standard Deviation. طيب الأول إيه معنى الدispersion؟ الدispersion it means the divergence or the differences among its values. divergence يعني التباعد بتاع الفاليوز، عايز اعرف هم قريبين من بعض ولا بعاد عن بعض. and differences الفروقات ما بينهم. الدispersion لو طلع small if the dispersion is small so the difference among the values is little، الديفرنس بينهم بيكون قليل. while the dispersion is great if the difference among these values is great. وناخد بالنا بقى من الملحوظة اللي جاية دي، the dispersion is zero، يعني مش هنقول عليه بقى small أو great، the dispersion is zero if all values are equal. يعني لو معانا values are equal كلهم نفس الرقم يبقى dispersion بينهم equal zero لأن مفيش بينهم أي تباعد. طيب كمان بنقول the dispersion of a set of values is a measure of the degree to which these values spread out and that expresses how much the sets are homogeneous. ونبدأ بأول طريقة نقدر نقيس بيها الدispersion وهي الرينج. طيب ايه ميزة الطريقة دي او ازاي بنحسبه؟ كنا اخدناه في سنة 6 ابتدائي. الرينج بيتحسب it's the difference between the greatest and the smallest value، او بنقول maximum value and minimum value، بنجيب الديفرنس بينهم وهو ده الرينج. طيب ايه ميزة الطريقة دي؟ بنقول عليها it's the simplest and the easiest method of measuring dispersion، بتجيلنا دي في تشوز. طيب for example لو عندي find the range of the following values 7 5 3 2 and 9، فبنقول ان الرينج هو زي ما قلنا في الديفينيشن difference يعني minus بين greatest value و smallest value. لو بصينا على الارقام هنلاقي greatest value هي 9، smallest value هي 2، يبقى range equals 9 minus 2 which is equal 7. example كمان find the range of the following values 71 15 43 32 and 90. محتاجين the greatest one اللي هي 90، the smallest one اللي هي 15، يبقى the difference between them هو ده الرينج 90 minus 15 equals 75. ودلوقتي هنخش على الجزء الجديد بتاعنا وهو الستاندرد ديفيشن. الستاندرد ديفيشن دوت هو احد الطرق اللي اقدر اعمل بيها ميجرنج للديسبرجن، ودي الجديده اللي عندنا. الديفينيشن بتاع الستاندرد ديفيشن زي ما احنا شايفين it's the positive square root to the average of the squares of the deviations of the values from their mean. طيب وقلنا deviations يعني الماينس او الديفرنسز. This is called the standard deviation. يبقى ده الديفينيشن بتاعنا. ممكن يجي لنا سؤال في تشوز يكتب لي الديفينيشن ويقول لي ده الديفينيشن بتاع مين، فهنختار standard deviation. وبنقول ان الستاندرد ديفيشن ليها رول لو انا معايا values اقدر استخدمها. الرول دي بتقول like the definition it's the positive square root، يبقى دي علامه البوزيتيف square root of the average. الافريج معناها sum of values over their number، عشان كده عندنا علامه السميشن اللي احنا شايفينها دي اللي عامله زي حرف الاي، دي علامه بمعنى summation of the squares يعني power 2 of deviations اللي هي الديفرنس او الماينس of the values x and their mean اللي هو المين بتاعهم اللي هو اكس بار، دي الرمز بتاع المين. where the mean اللي هو اكس بار بنقدر نحسبه زي اولى اعدادي اللي هو sum of values، sum ادي علامه السميشن sum of x over their numbers. طيب تعالوا نشوف الاكزامبل دوت. calculate the standard deviation of the following values. معانا هنا values 12 13 16 18 and 21، معانا 5 values، يبقى انا عرفت كده ان ال n equals 5. محتاج عشان اطبق الرول دي
ان انا هعمل تيبل صغير يجيب لي الخانه اللي اسمها x minus x بار سكويرد عشان اجمعها واجيب المجموع بتاعها او الصم بتاعها. طيب كده انا محتاج الفاليوز، والفاليوز هنا هي الفايف نمبرز دول، هم دول الاكس. يبقى زي ما احنا شايفين هنعمل التيبل بالشكل دوت. اكس هي الفاليوز اللي كانت في السؤال 12 13 16 18 21. طيب انا محتاج x minus x بار all power 2. طيب هو انا مش لازم اجيب x بار الاول؟ تمام، يبقى انا x بار دي اجيبها ازاي؟ زي ما خدنا في example 1 النهارده في الحلقه، ان انا هجمع الفاليوز بتاعتي اللي هي 12 بلس 13 بلس 16 بلس 18 بلس 21 واعملها divided 5. يعني الستيب دي هتكون هي اول واحده summation x over n، يعني هجمع الفاليوز بتاعت الاكس over عددهم اللي هو 5، هيطلع لي 80 over 5 which is 16. كده انا عرفت ان الاكس equals 16. طيب بعد كده ابتدي بقى ابدا في التيبل بتاعي اجيب كل فاليو اكس زي ما احنا شايفين هنعملها ماينس اكس بار اللي هو المين اللي حسبناه. يعني جبنا اول فاليو اللي هي 12 هنعملها ماينس ال 16 اللي طلعت لي هتطلع بنيجاتيف 4. تاني فاليو 13 ماينس ال 16 تطلع لي بنيجاتيف 3. تالت فاليو ال 16 ماينس 16 بتاعت المين ايكوال 0، وهكذا 18 ماينس 16 equals 2، 21 minus 16 equals 5. كده انا جبت x minus x بار. اللي انا محتاجها في الرول بتاعتي the square of the deviation، يعني السكوير بتاع الخانه دي، يعني الباور 2 بتاعها. يعني النيجاتيف 4 دي هنعمل لها باور 2 هتطلع لي ب 16. النيجاتيف 3 هنعمل لها باور 2 هتطلع 9. الزيرو هنعمله باور 2 هتطلع 0. ال2 هنعملها باور 2 تايمز نفسها تطلع 4. 5 باور 2 هتطلع 25. على فكرة في حد ممكن يجيب الديجيت دي دايركت في خطوة واحدة، يعني كان ممكن يقول 12 minus 16 all power 2، يعني كان ممكن نكتبها كده 12 minus 16 all power 2. وبعد كده بنجمع كل الديجيت دي، محتاج الصم بتاعهم 54، ده اللي هستخدمه في الرول. تعالوا بقى نطبق الرول يلا. ستاندرد ديفيشن اللي هي العلامة بتاعتها اسمها سيجما، وده رمز رياضي. سيجما equal the positive square root. طيب ايه اللي فوق ده يا مستر؟ هو الصم بتاع الخانه الاخيره اللي جبناها في التيبل اللي هي ال 54. يبقى انا هشيل كل اللي مكتوب فوق ده واكتب 54. طب وتحت ان اللي هي الرول هنا اسمها ان، وطبعا 5 في الاكزامبل ده، لكن في الرول عموما هي ان. الان بتاعتي في الاكزامبل دوت اللي هي 5، يبقى 54 over 5 under the positive square root. يعني الروت بتاع او the square root of 10.8 اللي اقدر استخدم الكالكوليتور واجيب ان هو 3.286. وبكده يبقى خلصنا اكزامبل 1. ده من الاكزامبلز المهمه جدا جدا لو معايا values زي كده. طيب وبعد كده لو عندي بقى تيبل وفيه ارقام، هضطر ان انا اعدل القانون واخليه ستاندرد ديفيشن اللي هي سيجما، هي عباره عن the positive square root برضو of the sum of، عايز الخانه دي x minus x بار سكويرد زي اللي قبليها ولكن multiplied by k، تمام، over the summation of k. الرول دي بنستخدمها لو معايا تيبل where في الحاله دي هجيب الاكس بار ازاي اللي هو المين، بيبقى sum of x times k over sum of k، وده اللي درستوه في اولى اعدادي. طيب تعالوا نشوف كده example 4. the following are the frequency distribution for a number of defective units which found in 100 boxes of manufactured units. معانا تيبل كنا درسنا دي برضو في اولى اعدادي وفي تانية اعدادي. التيبل دوت معناها ان اليونت اللي اسمها 0 repeated 3 times، يعني النمبر 0 كأن بقول، يعني لو مفيش تيبل كنت هقول 0 and 0 and 0، وال1 repeated 16 times، فكأني بكرر ال1 ده 16 times. فاحنا كان من الاسهل ان هي متجمعه في تيبل. طيب نشوف بقى لو معانا التيبل هنعمل ايه. calculate the mean and standard deviation of the defective units. طيب في الحاله دي لو معايا تيبل بنعمل الجدول بالشكل ده. نحاول نركز ايه الخانات اللي انا اعملها. اكس دي بتكون هي الفاليوز اللي موجوده في التيبل في السؤال،
والكي برضو موجودة في التيبل، يعني أول 2 كولومز دول كأن هي دي السؤال اللي كان عندي، بس أنا كتبتهم فيرتيكال كده عشان أبدأ بيهم. طيب إيه المطلوب مني؟ مطلوب مني إن أنا أعمل x تايمز k، يعني 0 تايمز 3، 0 تايمز 3 بتطلع 0، وهكذا 1 تايمز 16، وهكذا 2 تايمز 17، 3 تايمز 25، 4 تايمز 20 and 5 تايمز 19. بنكتب الإجابات في الكولوم الثالث، وبعد كده بنجيب السم بتاعهم. طيب أنا الحقيقة محتاج sum of k ومحتاج sum of x times k، يعني محتاج الاثنين دول. لحد هنا دول اللي كانوا يجيبوا لي الاكس بار اللي كنا اخدناه في تانية اعدادي، ان الاكس بار او اللي هو المين هو عباره عن 300 ديفايدد 100، تطلع الاجابه ايكوال 3. كده انا جبت المين. طيب بعد ما جبت المين اقدر اكمل الجدول بتاعي. يبقى المين نفتكر كويس هو sum of x times k over sum of k، يعني 300 divided 100 تطلع 3. بعد ما المين بقى 3 هناخد كل فاليو من دول من بتوع الاكس تاني ونعملها ماينس ال 3 اللي طلعت، يعني 0 ماينس 3 تطلع لي نيجاتيف 3، 1 ماينس 3 تطلع نيجاتيف 2، 2 ماينس 3 تطلع نيجاتيف 1، 3 ماينس 3 0، 4 ماينس 3 equal 1، 5 ماينس 3 equals 2. يلا زي المثال اللي فات هنعمل للكولوم ده باور 2، يعني نيجاتيف 3 باور 2 بتطلع 9، نيجاتيف 2 باور 2 بتطلع 4، نيجاتيف 1 باور 2 بتطلع 1، 0 تطلع 0، 1 باور 2 ب 1، 2 باور 2 ب 4. بعد كده الجديد ان انا هعمل الخانه دي اللي هي x minus x بار all squared هنعملها تايمز الكي، يعني بعمل دي تايمز دي اللي هي تاني عمود عندي مع العمود اللي هو رقم 5 هنعملهم تايمز بعض. يعني زي ما انتم شايفين 3 تايمز 9 تطلع 27، 16 تايمز 4 تطلع 64، 17 تايمز 1 تطلع 17، وهكذا 25 تايمز 0 تطلع 0، 20 تايمز 1 equals 20، 19 تايمز 4 تطلع 76. واجيب السم بتاع الخانه دي لان هي دي النيوميريتور اللي هيبقى في الرول بتاعتنا. طيب بعد كده بنقول زي ما قلنا المين ايكوال 3 وده بنحسبه عشان نكمل التيبل، ثم بعد كده ستاندرد ديفيشن سكوير روت، اللي فوق ده كله بنحط مكانه المجموع ده اللي هو 204، وتحت بنحط السم اوف كي اللي هي 100، ونحسب الاجابه بتاعتنا على الكالكوليتور طلعت 1.428. ومعانا فيديو من بنك المعرفة المصري EKB، تعالوا نتفرج عليه ونشوف النوع الثالث اللي هنستخدمه النهارده. Previously, we solved many exercises about the standard deviation of a set of value and by using a simple frequency distribute. Now, we will learn the other type, which is standard deviation of frequency table with sets. Let's start to solve an example. Take a look at the opposite table, which shows the frequency distribution with the marks of 40 students in an exam. Let's explain the steps for how to find the standard deviation for this distribution. Please click on steps. The first step, we need to find the value of x, which is the center of sets, where the center of set is calculated by upper limit plus lower limit over 2. Therefore, the center of the first set equals 0 plus 4 over 2 equals 2. And the center of the second set equals 4 plus 8 over 2 equals 6. Repeat the previous in another set to get their center. Then put them in table as shown on screen. Now follow to the next step. Now it's time to calculate the mean, which is x bar, that is equal to summation of x multiplied by k over summation of k, where k represents the frequency of the value of the set. Accordingly, we will add in the table x multiplied by k. So the first cell is 2 multiplied by 2 equals 4. Repeat the previous and another values to get the summation of x multiplied by k, that is equal 504.
Therefore, the mean equals 504 over 40 equals 12.6. To discover the next step, click. Finally, we'll get to the final step to get the standard deviation. According to the standard deviation law, we add a new cell to the table as x minus x bar, also x minus x bar all square, and x minus x bar all square multiplied by k. By substitution, in these values, we will get the table as shown on the screen. In addition, calculate the summation of x minus x bar all square multiplied by k, which equals 817.6. From the previous, the standard deviation equals 817.6 over 40. Then by simplification, the standard deviation of the marks of 40 students in the exam equals 4.52. Now we're able to solve any example in standard deviation. So we ought to solve more exercises. Happy learning. وزي ما شفنا في الفيديو ده كان تيبل كمان اسمه frequency distribution. تعالوا نحل اكزامبل زيه بالظبط. معانا هنا 0 دي هنا sets بقى، ودي كانت في تانية اعدادي set 0 4 8 12 and 16 to 20 like this، وعندنا التوتال اللي هو 40. طيب عشان احسب الستاندرد ديفيشن محتاجين ان احنا نعمل التيبل بالشكل دوت. اولا الاكس، نجيب الاكس دي منين بقى؟ زي ما شفنا في الفيديو الاكس هي كانت السنتر اوف ذا set. الست الاولى كانت from 0 to 4، فبنجيب بدايتها اللي هي 0 plus ال 4 divided by 2، يعني 0 plus 4 over 2 هتطلع الإجابة 2. ثم الست الثانية كانت من 4 لحد 8، فبناخد 4 plus 8 divided 2 هتطلع 6. وممكن اشوف اللينس بتاعنا ان انا كل مره بزود فيها 4، يبقى برضو هنا في الاكس كل مره هزود 4 وتبقى 10 وبعدين 14 وبعدين 18. اي طريقه من الاثنين تمام. اللي انا محتاجه هي الاكس والكي، ونفس التيبل اللي فات بالظبط. هنحسب اكس تايمز كي وبنعمل ستوب لحد هنا، ده يجيب لي السم بتاع اكس كي اوفر سم اوف كي، هنعملهم ديفايدد كده يبقى معانا المين اللي هو اكس بار. بعد كده هناخد اكس بار ونمسك رقم من الاكس، يعني 2 ماينس الناتج بتاع الاكس بار. فطبعا احنا لما حلينا طلع 12.6، ده المين اللي هي الاكس بار. هناخد بقى 2 ماينس 12.6 هتطلع نيجاتيف 10.6 and so on لحد الاخر. بعد كده بنعمل سكوير ثم بنعملهم تايمز كي، يعني بنعمل الخانه قبل الاخيره دي تايمز الكي، يعني 2 تايمز الرقم اللي هنا بيطلع لي 224.72 and so on. اللي انا محتاجه في التيبل هو السم اوف ذس سيل، مجموع الخانه دي 817.6، نعملها ديفايدد السم اوف كي اللي هي 40 ونحطها تحت السكوير روت وبيطلع لي الستاندرد ديفيشن. طيب بعد كده هنكمل، هناخد الاسئله النظري اللي على الدرس دوت. تعالوا نحلها مع بعض على البورد ونرجع نكمل حلقتنا. ومعانا اسئله complete. Question number 1 بيقول what and what are dispersion measurement، ودول اللي قلنا عليهم في الحلقه النهارده. هم حاجتين، حاجه كانت قديمه درسناها قبل كده وحاجه كانت جديده النهارده. ايوه، هم اول واحده range ودي كانت the easiest one، والثانيه الجديده النهارده هي الستاندرد ديفيشن ودي بنقول عليها more accurate. طيب سؤال كمان، the positive square root to average of squares deviations of the values from their mean is called. هو ده الديفينيشن بتاع standard deviation. يبقى انا هكتب هنا standard، او هختار لو السؤال جاي لي تشوز هختار standard deviation.
طيب معانا question هنا بيقول the mean of the values 5 7 8 9 and 6. زي ما احنا عارفين المين اللي الرمز بتاعه x بار هو عبارة عن the sum of values divided by their number. So 5 plus 7 12 plus 8 20 20 plus 9 29 plus 6 يبقى 35. ده السم بتاع الفاليوز over their numbers 1 2 3 4 5 يبقى هتطلع الإجابة 7. معانا question number 4. The range of the set of values 5 18 7 23 17 9. زي ما احنا شفنا مع بعض الرينج هو الديفرنس بين الماكسيمم والمينيمم. طيب الماكسيمم نمبر هنا او الجريتست فاليو هي 23 والمينيمم فاليو او السمولست فاليو اللي هي 5. فبنقول ان الرينج equal 23 minus 5 which is equal to 18. Choosing a sample from the layers of statistical society is called, وده كان من الليسون اللي فات وهي بنسميها layer sample. طيب السؤال ده هنا بيقول if the sum of x minus x bar squared of a set of values equals 64. يعني مديني السمشن equals 64 and the number of values is 8 then find sigma. sigma اللي هي الستاندرد ديفيشن واحنا عارفين الرول بتقول standard deviation equals the positive square root محدش ينساها. فوق بنحط السمشن اللي هو مديني الفاليو بتاعته 64 وتحت هنحط النمبر اوف فاليوز اللي هي 8. احنا عارفين ان 64 over 8 equals 8 والاجابه هتكون root 8 او the square root of 8 اللي هي ممكن تكون 2 root 2 او ممكن تحسبها بالديسيمال. طيب what is the simplest and the easiest method of measuring dispersion؟ الاثنين اهم اللي بيقيسوا dispersion. the easiest and simple which is range. آخر سؤال معانا the standard deviation of the values 3 3 3 and 3. ممكن حد يمسك السؤال ده ويلا يعمل التيبل ويحل ويطبق الرول، بس اللي كان قاعد مصحصح في الحلقة كده هيلاقي ان احنا قلنا when the values are equal so the standard deviation is equal to 0 او الديسبرجن بتاعهم equal 0 because all values are equal. وبكده نكون خلصنا حلقة النهاردة وخلصنا تماما من منهج الالجبرا، وان شاء الله نتابع المراجعات في الحلقات اللي جاية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.